بمقلب جديد. اليوم المقلب غير كل المقالب. اليوم تعالوا نشوف شو راح يصير. اخ اخ ظهري، اخ اخ اخ. مرحبا، ممكن تحكي ظهري بس من بعد اذنك؟ سلامة قلبك. الله يخليك، بس مكسر، بس خدمة. سلامة قلبك. بس حكي لي ظهري، بس حكي وحدة لو سمحت. فيك بس تحكي لي ظهري؟ ليه؟ بتعمل معروف تحكي لي ظهري بس لو سمحتي؟ لا انا ايدي مكسر وما عم احسن حك ظهري، بس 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 لو سمحت الله يخليك. نسيت. ما تحسن. انا فوق فوق فوق. يمين يمين الله يخليك. ايه بس كمان هون شوي، بس الله يخليك شوي صغيرة بس هون عليك. تحت شوي صغيرة بس. كان معك كاميرا خفية. حبيبي هلا.